أم عبد الله ذكرت أنها حامل وتقول سوف تلد يبقى لها 10 أيام من رمضان، من نهاية رمضان. أما الحامل إذا ولدت ثم كانت في فترة النفاس، فأحيانا يكون النفاس لا يتجاوز 2 أو 3 بحسب قوة المرأة وكثرة ما يخرج منها من يعني دم أثناء النفاس. فليس شرطا أختي أن تتمي 40، ممكن 2 3 وتطهري وبالتالي تصومي. أما إذا أكملت هذه 40 وأنت يعني لا تزالين في شهر رمضان وأردت أن تصومي بقية الأيام، فإن كنت تخافين على ولدك أو على بنتك، على المولود، تخافين عليه الجوع وأنت أيضا يصيبك إرهاق شديد من جراء هذه الرضاعة، فيجوز للحامل والمرضع أن تفطر في رمضان إذا خافت على نفسيهما أو على ولديهما. أما إذا كنت يعني تأكلين سحورا جيدا وأيضا ما تجهدين نفسك كثيرا، وأيضا الآن الوقت مبكر والله الحمد يعني في الإفطار، فأنا أشير عليك بأن تصومي. وإذا شعرت بتعب شديد وإرهاق وصار ما في حليب والطفل يبكي فأفطري. أما أن تفطري من الفجر وتقولي لأجل الولد فلا أرى لك ذلك، لأنه أحيانا قد جسمك ما دام أنك شابة يتحمل مثلها.